السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بالف صحه وخير. النهارده هعمل معاكم ريفيو بس بسيط كده وصغير. هوريكم بس المواعين، عشان في حد سالني على المواعين اللي بتبقى نظيفه ولا مش نظيفه. انتي بتحطي مواعين بتبقى مش نظيفه قوي ولا نص نص؟ انا بس حبيت اوريكم. غالبيه برضو الحلل نفس الحكايه. اهو مثلا البوله الاستانلس دي مثلا، بصوا كانت فيها عجين ما عملتش فيها حاجه. برضو الحلة دي بص هو كله يعني مش نظيف. انا بس ايه قصتهم بالعافية. هو كله مش نظيف. هوريكم برضو الجزء اللي من فوق كمان، للي حابب يقول المواعين بتبقى مدخلاها نظيفة ولا مش نظيفة. اهم حاجة ان لما تيجي تشغلي تتأكدي ان الرشاش ده بيلف كده ومش ما بيخبطش في حاجة. هنا مثلا اهي حاجة مش نظيفة، كوباية مثلا اهي بصوا مش نظيفة. الصينية التيفال اهي مش نظيفة برضو. اغلب كل حاجة اهي. لا نسيت موبايلها. فهي كلها حاجات يعني برضو. كنكة القهوة خلاص كله اهو. انا هستخدم فانيش. انا كمان في هنا كام قرص كده فيري اوريكم، قرصين 3 كده يعني. اوريكم القرص ده والقرص ده، ده فينيش وده فيري. متبقي كان من قرصين كده حطيتهم في العلبه الجديده. انا هستخدم دلوقتي فينيش. وعايزه بس اوريكم حاجه، اللي كانت بتسال على صوت الزرار بتاع البرامج. انا هوريكم مش الزرار هو اللي بيعمل الصوت، لا التكتكه بتاعت الوقفه على كل برنامج. انا هوريكم دلوقتي وانا بشغلها. انا حطيت اهو القرص وهضغط هنا كده عشان تقفل. نبتدي بقى نشغلها. كان في برضو حد قبل كده سألني على الباب من تحت. الباب من تحت ما فيهوش اي حاجة، مش فاصل يعني. واهو من تحت كمان عادي جدا يعني. انا قصدي في البرامج. اشغل بس الباور، اقفل الباب كويس. الصوت ده الصوت الزرار بتاع البروجرام. هو الزرار ملوش صوت. العلامات ان احنا نقف على اي برنامج هي اللي ليها الصوت. يعني انا هشتغل النهاردة على البرنامج اللي بعد الايكو، اللي هو البرنامج ال 65 درجة. فبصوا لما بدوس على البرنامج اهو، ده اللي هنا بيتك، مش الزرار. هوريكم تاني وهرجع تاني اهو. على كل برنامج بنقف عليه هو بيعمل صوت للبرنامج. تمام. انا مش هشتغل على الايكو النهارده، انا هشتغل على البرنامج اللي بعده اللي هو 50 دقيقة، عشان انا عايزه اشغل فوق وتحت مش نص حمولة. هشغل الرشاشين الاتنين. مش عارفة الاضاءة باينة خلاص. وانا حاطة قرص فهشغل افعل التابلت بس وادوس كده. عايزه تزودي حاجه من دول برضو براحتك وتزودي. انا اول ما هتخلص انا هوريكم المواعين نطفت ازاي وبقت شكلها نضيف وانا زي ما وريتكم قبل هوريكم كمان بعد. استنوا معايا. بصوا حبايبي اهي الغساله خلصت اهي. هفتحها قدامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا البخار حابه بقى اوريكم مثلا اهي دي نطفت خالص، ودي كمان اهي. بصوا انا المعالق حبيت اقول لكم المعلومه دي، انا بحطها في العلبه دي علشان اللي مع الغساله كبيره قوي بصراحه وبتاخد مساحه وبتاخد مكان. فانا بحطها في دي يعني مساحتها حلوه وصغيره كده. بصوا دي كانت مليانه دهون جامده جدا. نشوف مثلا دي كمان. بصوا اهي كمان، بصوا نضيفه خالص. بصوا كمان
بتزيق من النظافه. ايه تاني مثلا؟ نشوف فوق، يعني كله تحت خلاص كده نضيف جدا. حابه اوريكم فوق اهي الصينيه بصوا، والاطباق كمان. ثواني يا عمو. كله اهو نضيف، مفيش اي حاجه، كله نضيف اهو، كله نضيف. والكوبايات كمان اهو. وزي ما وريتكم موضوع الزرار الصوت، ولو في اي حاجه تانية عايزين تستفسروا عنها يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات، وان شاء الله ارد عليكم فيها، وان شاء الله افيدكم باي حاجه انتوا عايزين تستفسروا عنها، واكتبوا لي وانا هرد عليكم ان شاء الله، او اعمل لكم فيديو على التساؤلات اللي بتتسالوا عنها. ويا رب اكون الفيديو النهارده فاتكم واستفدتوا منه، واستنوني في كل فيديوهات سهله وسريعه وبسيطه ومفيده من قناه نودي كيتشن. مع السلامه.